أسعد الله أوقاتكم. تحية من محدثكم ممثل النيابة العامة العسكرية في الجمهورية العربية السورية. نتحدث اليوم في هذا البيان الصحفي عن واحد من مواضيع الساعة التي تشغل بال السوريين، ألا وهو الاحتلال الأمريكي لأجزاء واسعة من الأراضي السورية، وما يرافقه من انتهاكات صريحة وفاضحة للمواثيق والعهود الدولية وللمبادئ السامية التي قامت عليها الأمم المتمدنة في هذا العالم. منذ فترة ليست بالقصيرة بدأت النيابة العامة العسكرية في الجمهورية العربية السورية دراسة مختلف جوانب وتداعيات هذا الاحتلال البغيض، وخاصة القانونية منها. وبنتيجة هذه الدراسة المستفيضة والمعمقة توصلنا إلى جملة من النتائج. أولاً، التقييم القانوني للوجود العسكري الأمريكي داخل أراضي الجمهورية العربية السورية. الجمهورية العربية السورية دولة ذات سيادة، وهي عضو أصيل ومؤسس للأمم المتحدة، شاركت في وضع ميثاق هذه المنظمة الذي أراد له واضعوه أن يرتكز على مبدأ رئيس من مبادئ السلم والأمن الدوليين، ألا وهو احترام سيادة الدول واستقلالها. ولكن وبكل أسف هناك دولة عظمى يفترض أنها من الدول التي ترى احترام مبادئ هذا الميثاق، هي الولايات المتحدة الأمريكية. اجتازت بقواتها العسكرية حدود الجمهورية العربية السورية، واحتلت أجزاء واسعة من أرضها، وأنشأت القواعد العسكرية والمطارات الحربية فيها. ومما لا ريب فيه أن هذا التواجد العسكري الأمريكي على الأراضي السورية هو بنظر القانون الدولي عدوان عسكري واحتلال موصوف، بعيد كل البعد عن أي مسوغ من مسوغات استعمال القوة التي أقرها ميثاق الأمم المتحدة، إذ أنها أي الولايات المتحدة الأمريكية لم تحصل على موافقة حكومة الجمهورية العربية السورية في هذا التواجد، كما أن مجلس الأمن الدولي لم يفوضها باتخاذ مثل هذا الإجراء. وبكل تأكيد هي ليست في حالة الدفاع المشروع عن النفس بمواجهة الدولة السورية. وبالتالي فإن الولايات المتحدة الأمريكية تخرق صراحة نص الفقرة الرابعة من المادة الثانية من ميثاق الأمم المتحدة، ويوصف سلوكها بقرار الجمعية العامة للأمم المتحدة رقم 3314 لعام 1974 بالعدوان العسكري. ومما يزيد في طين هذا الاحتلال بالله كما يقال، لجوء الولايات المتحدة الأمريكية وبمساعدة وتمويل من دول غربية وإقليمية إلى استخدام وكلاء لها على الأرض، بعضهم من السوريين الذين ارتضوا العمالة لها، والبعض الآخر أجانب جرى استجلابهم من مختلف بقاع الأرض ليزيدوا من ضراوة الحرب على الأرض السورية، فباتوا يتلقون تدريبهم وتسليحهم وتمويلهم منها، ثم يشنون هجماتهم على العسكريين السوريين والروس وغيرهم من خبراء الدول الصديقة لسوريا، ممن دعتهم الدولة السورية لمشاركتها في الدفاع عن سيادتها واستقلالها أمام الهجمة الشرسة التي تعرضت لها خلال سنين الحرب التي مضت. وبالنظر إلى ما تقدم، فقد أضحى من الثابت اليوم أن هذا التواجد غير الشرعي للقوات المسلحة الأمريكية على الأراضي السورية هو عامل رئيس من عوامل عدم الاستقرار وإعاقة التسوية السياسية للأزمة في البلاد. ولم تعد دعايات واشنطن حول مكافحة الإرهاب تكفيها لتغطية الحقيقة التي تؤكد أنه لا هدف لوجود قواتها على الأرض السورية سوى الحفاظ على مجموعات مسلحة إرهابية من داعش وغيرها، تحقيقا لمصالحها المتعلقة بسياسات ترسمها لنفسها في المنطقة بعيدا عن مصالح الشعب السوري. ومن المفارقة في هذا السياق أيضا أن الولايات المتحدة الأمريكية لم تكتفي بعدوان الاحتلال الذي تباشره على الأرض السورية، بل أصبحت تسرق الثروات السورية من نفط وغاز وقمح وتبيعها وتنقلها خارج الحدود على مرأى ومسمع من العالم أجمع، في سابقة لم يشهدها هذا العالم منذ أن وضعت الحرب العالمية الثانية أوزارها. ولعل ما صدر للعلن مؤخرا من نية الرئيس الأمريكي جو بايدن
وقف نشاط شركة دلتا كريست إنرجي في مجال سرقة ونقل النفط المستخرج من الأراضي السورية إنما هو دليل قاطع على ارتكاب حكومة الولايات المتحدة الأمريكية لهذا الانتهاك غير المسبوق في العلاقات الدولية المعاصرة. وتجدر الإشارة هنا إلى أن قانون العقوبات السوري الصادر بالمرسوم التشريعي رقم 148 لعام 1949 قد نص في المادة 15 منه على أنه يطبق القانون السوري على جميع الجرائم المقترفة في الأرض السورية، كما نص هذا القانون في المادة 19 منه على أنه يطبق القانون السوري على كل سوري أو أجنبي فاعلا كان أو محرضا أو متدخلا أقدم خارج الأرض السورية على ارتكاب جناية أو جنحة مخلة بأمن الدولة. وهذا النص إلى جانب باقي نصوص قانون العقوبات السوري وكذلك القواعد القانونية الدولية التعهدية والعرفية ذات الصلة، وعلى رأسها اتفاقيات جنيف لعام 1949 والبروتوكول الإضافي الأول الملحق بها لعام 1977 ستفسح المجال واسعا أمام الملاحقات القضائية لكل أولئك الذين تورطوا فيما يقوم به الاحتلال الأمريكي على الأراضي السورية. ثانيا، أبرز الأدلة القاطعة التي تؤيد ما توصلت إليه النيابة العامة العسكرية في هذا التقييم إن النيابة العامة العسكرية في الجمهورية العربية السورية وبوصفها جزءا أصيلا من منظومة العدالة الجزائية في هذا البلد بادرت وباحترافية عالية إلى توثيق ما توصلت إليه من نتائج بالوثائق والأدلة الحسية الدامغة، والتي كانت وليدة عمليات استطلاع دقيقة وتحريات وتحقيقات نفذتها وحدات وأجهزة القوات المسلحة السورية على مدى السنوات الماضية، حيث أثبتت هذه التحريات والتحقيقات بما لا يدع مجالا للشك وبالأدلة الحسية القاطعة أن الولايات المتحدة الأمريكية تقوم بانتقاء أعداد كبيرة من المقاتلين الإرهابيين المنتمين إلى جماعات موالية لها، وبعضهم يتم انتقائه من عناصر داعش الموقوفين في سجون تلك الجماعات، ثم يجري نقلهم إلى قاعدة التنف العسكرية الأمريكية أو إلى مواقع أمريكية مشابهة، حيث يتلقون هناك تدريبات عسكرية مكثفة تمتد عادة ل3 أسابيع بإشراف مدربين أمريكيين وتحت غطاء تدريب ما يسمى بجيش مغاوير الثورة، بغية تمكينهم من تنفيذ عمليات تخريبية وإرهابية واستخدام معدات ووسائل استطلاع حديثة، كما توصلت الأدلة الموجودة بين أيدينا وعلى رأسها إفادات أدلى بها بعض أولئك المقاتلين وقادتهم الميدانيين إلى أنهم قد شاركوا فعلا في شن هجمات واغتيالات مباشرة استهدفت الضباط والجنود السوريين والروس كذلك، وأنهم تلقوا أوامر بتنفيذ هجماتهم وبعدها مبالغ مالية. والتحقيق ما زال جار حاليا لدى النيابة العامة العسكرية لمعرفة مدى تورط الأجهزة الخاصة في الولايات المتحدة الأمريكية بشكل مباشر في إدارة مثل هذه الهجمات على الأرض. وهنا سنستعرض معا عددا من الصور التي توفرت لدينا في سياق هذه الأدلة، وهي بعض تلك الصور وليست جميعها. هذه الصورة الظاهرة أمامنا الآن والتي يتحلق فيها عدد من المقاتلين الإرهابيين إلى جانب مدربهم الأمريكي حول قاعدة صاروخ تاو الأمريكي، حيث يتم تدريب المقاتلين على استخدام هذه الصواريخ وفقا لما هو ظاهر أمامنا. أيضا هنا نجد دورية مشتركة ينفذها المقاتلون الإرهابيون من المجموعات المسلحة جنبا إلى جنب مع الجنود الأمريكيين في منطقة التنف. هنا يظهر لدينا تدريبات ليلية مشتركة بين مسلحي الجماعة الإرهابية والقوات الأمريكية، وفي هذه التدريبات طبعا تستخدم المناظير الليلية ووسائل الاستطلاع الحديثة. يلاحظ هنا تدريبات على رمايات بهاو عيار 82 ملم بقيادة مدرب من الجيش الأمريكي، ونجد في العلامة في الحلقة الحمراء العلم الأمريكي ظاهرا على الكتف الأيمن لهذا المدرب، وهي دلالة صريحة وقاطعة على هذا التدريب الذي يتلقاه هؤلاء الإرهابيون مباشرة من القوات المسلحة الأمريكية. هنا نجد هؤلاء المقاتلون من الإرهابيين وهم يتدربون على الرماية بأسلحة
يحصر استخدامها بالجيش الأمريكي عادة، وهي سلاح البندقية M16 وبقيادة مدربين من الجيش الأمريكي. بعد أن أنهينا هذه الصور سنمضي باتجاه تسجيل فيديو لبعض القادة الميدانيين والمقاتلين وضبط إفاداتهم بهذا الخصوص، وسنبدأ الآن باستعراض هذا الفيديو. أنا اسمي منصور غالب نعيمي من سكان حمص. علي سمير الخضير سوري الجنسية. خالد سمير الخضير. التحقت بقاعدة التنف الأمريكية مع قائد ديري يدعى مهند الطلاع. مهند الطلاع منين هو؟ من الدير، من قرية اسمها أبو حسن. شو بتعرف عن علاقة مهند الطلاع مع الأمريكان؟ كان يجتمع معهم اجتماعات سرية مغلقة، كان ياخذ تعليمات منهم حصريا، تعليمات حصريا لمهند الطلاع، وبعدها بيجي عاد يعطي تعليمات، بيوجه تعليماته للمغاوير، يعني بالتحرش بنقاط الجيش العربي السوري مشان يتم ضربه. طيب أنا إذا عرضت عليك صورة تفضل. فيك تحدد لي مهند الطلاع من بيناتهم؟ طبعا. مين مهند الطلاع؟ مهند الطلاع مو أول واحد، ثاني. ثاني واحد. تمام، اللي متجه علي. الأشخاص اللي معه بالصورة مين هنون؟ الأشخاص اللي معه هذول كلهم أمريكيين. أمريكيين هذول مدربين، وكلياتهم هذول قادات القاعدة الأمريكية هذول. أنت اتبعت دورات عسكرية؟ طبعا. وين؟ ضمن القاعدة الأمريكية. قام تدريبنا فريق مختص من الأمريكان، تدريب عدد كبير من مغاوري الثورة، وتدريبنا على جميع الأسلحة الأمريكية. منذ 2017 تركت جيش عشائر وانضميت إلى مغاوير الثورة، وأخبرون القيادة أنه بدنا نتدرب عن طريقة قيادة مدربين جيش أمريكان، دربونا على الأسلحة متنوعة. وين بأي قاعدة؟ قاعدة التنف العسكرية. نعم. 55. دربنا على رشاشات خفيفة ورشاشات ثقيلة وكيفية استخدام الأسلحة كاملة، وتدربنا على دوريات مسيرة مشان حماية ال 55. احكي لي عن طبيعة التدريب اللي كنتوا تلقوه من بقاعدة التنف من قبل القوات الأمريكية. كنا نتلقى تدريبين، كتدريب أول شيء على طبيعة السلاح وأنواعه، جميع أنواع السلاح من خفيفة ومتوسطة، كان يشرف عليها خبراء أمريكيين. كيف كان يتم الهجوم على النقاط اللي واقعة داخل العمق المسيطر عليه من قبل الجيش العربي السوري؟ كان حسب النقطة اللي يهاجموها، إن كان حقل نفط أو مثلا تجمع جيش للعرب السوري، أو مثلا آليات للجيش العربي السوري مثلا دبابات أو ما شابه ذلك. فإن كان في مثلا النقطة اللي هاجموها مثلا إن كان فيها أفراد، فيزود أول شيء توزع نشرات أو صور للقمر الصناعي والطيران الاستطلاع مزودة، يعني يوزع على جميع المجموعات التي سوف تقوم بالهجوم. كان في بيننا وبين الجيش السوري 7 كيلومتر، وكنا نرصد المنطقة هذه. أي شيء قريب من لنفرض الجيش السوري تتدخل قوات رديفة مدربة بسلاح قوي. شو هاي القوات الرديفة؟ شو بتقصد فيها أنت؟ هاي القوات الرديفة اللي مدربة من قبل الجيش الأمريكي، تدريب خاص بسلاح خاص وسلاح قوي. هاي بتسوي معمعة بين منطقة ال 55، تضرب النقاط الجيش السوري والجيش الروسي، كافي أنه تقتل الجيش الموجود بالنقاط كامل، كانوا جيش سوري ولا جيش روسي. المجموعات هي مجموعة اسمها مجموعة الرديفة، أو المهام السرية، كانت تقوم بعمليات تخريبية وعمليات داخل سيطرة الجيش العربي السوري والقوات الروسية. كانت استهداف الجيش العربي السوري، كان استهداف المنشآت الحيوية وحقول النفط والغاز في منطقة البادية. ليش كانوا يستهدفوا حقول النفط والغاز؟ كانوا يستهدفوا مشان إضعاف اقتصاد البلد وانهيار البلد وانهيار الجيش العربي السوري وتشتت القوات السورية في البادية، واقتصاد البلد يضعف أكثر من الموجود. ختاما لهذا البيان، أبين لحضراتكم أن ما عرضناه عليكم اليوم ليس سوى غيض من فيض، وأن النيابة العامة العسكرية في الجمهورية العربية السورية باتت تمتلك من البراهين والأدلة القاطعة على الجرائم التي ارتكبها المقاتلون الإرهابيون المنضوين في جماعات مسلحة متطرفة تتلقى دعما أمريكيا، وهو ما سيتيح توجيه اتهامات مثبتة ضد الولايات المتحدة الأمريكية
حول دورها في تحضير وتنفيذ عمليات إرهابية على أراضي دولة ذات سيادة عضو في الأمم المتحدة. ونؤكد في الوقت ذاته أننا مستمرون في تحقيقاتنا مع استعداد سائر أجهزة الضابطة العدلية في البلاد لتلقي أي معلومات تتضمن تفاصيل هجمات نفذها مثل هؤلاء المقاتلين الإرهابيين ضد القوات المسلحة السورية أو حلفائها من العسكريين الروس وغيرهم من الأصدقاء، مع التأكيد الدائم والمستمر على أن السوريين يملكون كل الأحقية في الدفاع عن وطنهم في مواجهة هذا العدوان، وأنهم مصممون على ممارسة هذا الحق بكل السبل حتى تحرير كل شبر من أرض هذا الوطن الذي سيظل بإذن الله كما كان دائما عزيزا حرا مستقلا مهما تكالبت عليه الخطوب. وشكرا لاستماعكم.